السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة ام انتصار. نشارك معكم ان شاء الله هاد التريكو واخا كملته. واحد السيدة كطلبني على ال col ديال التريكو. غنبدا معكم من الظهر هو الاول باش تعطينا الفصاله ديال ال col. الظهر هو هذا، انا بديت من هنايا ها السمطه وعندي شحال فيه، عندي سميتو عندي 90 في السمطه وزدت 10 هي 100، هي 100 اللي عندي في المجموع. المهم خدمت حتى كملت كامل، وملي جيت لفوق الكتف هنا باش فوق الكتاف صافي كساليت التريكو الجهة ديال الظهر، قسمت العيون على 3، كنقسمو على 3، جاتني 33 في بلاصة هي 99، كتشيط ليا وحده كنديرها في الرقبة في الوسط، في الرقبة في الوسط جاتني فيها 34، الاخرين 33 33. يعني كنبدا من الجهة هذه ها كنقرج هاد 33 ونمشي نخدم حتى لهنايا حتى الكتف عاوتاني ونقرج هاد 33، وكنخلي هاد ديال ال col هو الاخر تيجي طالع شوية. يعني سمعتوني مزيان، كنقرج اليمنية هي الاولى 33 ونخدم حتى الجهة الاخرى ونقرج 33، كتبقى لي ديك 34 كنخدم فيها ثاني حتى لهنايا عاد باش نقعد نقرجها. احنا سالينا الظهر ساليناه. نتمنى تكوني فهمتيني الاخت اللي صيفطات ليا على الطوق على ال col ديال التريكو. الجهة القدام عاوتاني درت ثاني 100، درت 90 في السمطه وزدت 10 من فوق السمطه هي 100، وخدمت التريكو كامل ها هو خدمته كامل حتى لهاد تحت الطابق هذا ها. عندي 24 في 24 في ال col في سميتو في الدورة ديالكم عندي 24، ها هي 24 اللي عندي في الدورة ديال ال col ديال الكم. ملي كنوصل صافي ديك الجهة ديالكم كنقرج 4 3 2 1. راه حتى في الجهة ديال الظهر درتها غير ما قلتهاش لكم، راه حيت هذه بغيت باش نفصل لكم هذا ديال ال col. كنقرج 4 3 2 1، كنطلع ب 10 سنتيم، كنطلع ب 10 سنتيم. ملي كنوصل ب 10 سنتيم هذاك هو النص ديال ال col ها هو. كنقسم هاد العيون اللي عندي على جوج مرات، كنقسم نص نص، يعني عندي 100 كندير 50 هنا و50 هنايا. ملي كندير ديك 50، هاد 50 كنخليها à part الاخر، وهذه اللي كنخدمو كنقرج 5 ونمشي نخدم ونعاود نرجع وندير 4 ونعاود نخدم ونرجع وندير 3 ونعاود نخدم ونرجع وندير 2 وعاود نخدم ونرجع وندير 1. يعني كتعدي 50، غنقصو منها 5 كتبقى 45، كنقصو منها 3 كتبقى 42، كتنقصو منها 2 كتبقى 40، كنقصو منها 1 كتبقى 39. يعني غنبقاو طالعين، نبقاو نقرجو وحده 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 تتبقى لينا 33. ملي غتبقى لنا في هاد الجهة هادي 33 غنطلعو نيشان، مبقيناش نطيحو حتى وحده حتى نعبرو على الجهة الضوفه ديال الظهر نقرجوها صافي. حنا سالينا الجهة، غنرجعو لهاد الجهة عاوتاني غنديرو نفس الخدمة، غنقرجو عاوتاني 5 ونمشيو نخدمو ونعاود نرجعو نقرجو 4 عاوتاني 3 عاوتاني 2 عاوتاني 1. ملي كنديرو ديك وحده قلنا كتبقى لنا 39، كنبقاو نقرجو وحده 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 كل سطر كل سطر كل سطر كل سطر وحده حتى تتبقى لينا 33. ملي كتبقى لينا 33 باش تبقى لنا قد الجهة ديال الظهر، ملي كتبقى لينا ديك 33 اش كنديرو؟ كنطلعو نيشان. كنا وصلنا راه كنقرجو، كنا باقي لنا واحد 4 سطوره، واحد 5 سطوره، واحد 10 سطوره، قد ما بقى لنا كنبقاو نخدمو عليها حتى نوصلوا للقد ديال القياس ديال الظهر كنقرجوه. كنقرجوه، كتولي عندنا الدورة ديال ال col هي هذيك. ها هي الدورة ديال ال col. ملي كنبغيو نهزو هاد ال col هذا، ها منين كنبداو من الجهة، ملي كنخيطو غير جهة وحده، وجهه وحده ما نخيطوهاش لحقاش كنهزو ال col كامل من هنايا، ها هو من الظهر، ومن تبقى لينا غير هاد الجهة اللي كنخيطو. شوف غير هاد الجهة تخيطات، هاد الجهة ما مخيطاش. ها شوفوا هاد الجهة راه ما مخيطاش، دايرة كاملة. هانتوما شوفوا كلها الا هاد الجهة اللي مخيطه. وإلا عندنا القطبان اللي عندنا فيهم 6، البنات اللي كيعرفوا تيخدموا الخيط راه كيعرفوا هادو ديال 6، وكيعرفوا واحد ديال ال tuyau فيه جوج، يعني كنخدموا داير. كنهزوا العيون، يعني كنحاولوا ما امكن نهزوا كل عين في بلاصتها باش ما يجيناش مزير. شوفوا ال col كيفاش جا، ها هو راه واخا تيبان لكم هكايا راه تيبان داير وزوين في اللباس، راه كيجي انيق وراقي وزوين. هذه هي الخدمة ديال الطوق. تنتمناو تكونوا فهمتوني، ونتمنى من الاخت اللي صيفطات ليا قالت لي فهميني مزيان، راه ما فهمت، صيفطتها في الواتساب لحقاش هاد الدورة هذه بالضبط ما حطيتهاش، حطيت الزواقات بزاف، الفصاله حطيت شي حاجة في ديال الدراري الصغار، ولكن راه الفصاله بحال يعني كيتزادونا غير العيون وهما اللي كيتزادونا. وفي الكم راني درت 45 ديال سميتو، وزدت 10، وكندير كل تقريبا 4 سنتيم هكا، كنزيد عين من هنا وعين من هنا، وتنبقى هكاك حتى تيولي عندي هاد العرض ديالكم هنايا، يعني الفوق تيكون عريض ها نتوما، والتحت هو تيكون رقيق، تتم غادي ويكون رقيق. هنا درت 45، هنا راه ولات عندي شي 70 هكاك ولا 80. انا حيت هذا راه خدمتو ماشي دابا اللي خدمتو، راه شحال هادي باش خدمتو، غير السيدة ملي قلت لها، انا قلت لها غادي نحاول ما امكن ندير لك الفيديو باش نشرح لك مزيان. والكم راه كتقرجي 4 3 2 1 كما قرجنا في الضوفات بجوج، الظهر والقدام، كنديروا 4 3 2 1، وتنبقاو وحده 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 منا وحده منا وحده منا، كل سطر كل سطر كل سطر، يعني حتى نوصلوا هاد البليصه هادي. راه كيبقاو لنا فيها تقريبا هاد البليصه هادي، ها كيبقاو لنا 6 د العيون، 6 د العيون، 7 د العيون، هادو هما اللي كيبقاو لنا، كنجمعوهم وكنخيطوا وكيجينا الكم هكايا ها داير. شفتوا كيفاش جا؟ كيجي بحال هكايا. شوفوا راه هاد الزواقه ما شاء الله ما شاء الله رائعة، هاد الزواقه بزاف ديال البنات، هاد الزواقه هادي كتجي غزاله في الخدمة وفي اللباس، والصوفه ديالها حتى الصوفه ديالها راها زوينة. نتمنى يكون عجبكم الفيديو وتكونوا استفدتوا وفهمتوه، والحاجة اللي ما فهمتوهاش كتبوها لي في الكومونتيرات. وشكرا على المتابعة والله يخطيكم، وبالسلامه عليكم، ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله.